السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في وصفه جديده من وصفات كويزين تيتيما. فيديو اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم كيك يومي بسيط وسهل بمكونات جد بسيطه، وما فيه لا تعقيدات، ما فيه لا دانون لا حليب، بنكهه الحامض. كيجي غزال بزاف، كيجي كيف ما كتشوفوا مفشفش ورطب وخفيف. بلا ما نطول عليكم نخليكم على فيديو باش نتعرفوا على المكونات وطريقه التحضير. بالنسبه للمكونات غادي نحتاج 4 البيضات بدرجه حراره الغرفه. بسم الله. غادي نطربهم هو الاول مزيان، من بعد ما طربتهم لمده ديال 1 دقيقه تقريبا غادي نضيف لهم كاس الا ربع ديال السكر سنيده، كاس الا ربع، وغادي نزيد نخلط مره اخرى حتى البياض ديال الخليط. من بعد ما كنخلط سنيده مع البيض غادي نضيف لهم ساشي فاني، وغادي نضيف لهم نصف كاس ديال الزيت النباتيه، قشره ديال حامضه، وغادي نزيد نطرب مره اخرى حتى يضاف ليا الخليط. من بعد ما كنخلطو مزيان غادي ناخذ ديك الحامضه وغادي نعصرها. غناخذ عصير ديال الحامضه. يمكن لكم الا ما بغيتوش الحامض بنكهه الحامض يمكن لكم ديروا البرتقال بلاصه الحامضه، ديروا قشره البرتقال وعصير برتقاله وحده. ولا ما كانش عندكم لا برتقال لا حامض يمكن لكم تستعملوا 3 المعالق، تعوضوها ب 3 المعالق ديال الحليب. انا كتعجبني المذاق ديال الحامض، غندير حامضه وغادي نزيد نخلطو شويه. من بعد ما كنخلطو كنحيدها الطراب. من بعد غادي نبدا ندير الطحين. غادي نحتاج كاس تقريبا، غنوضع هنا في الاول كاس بحال هكا يكون مغربل، يعني كاس من الدقيق. من الاحسن تغربلوه. وغادي نبدا نخلط شويه بشويه بحال هكا. غنضيف الكميه الاخرى اللي بقات ليا، تقريبا غنضيف كاس ربع او لا حتى الكاس ونص على حسب الدقيق. انا نستعمل كاس ونص تقريبا ديال الدقيق. ثم غادي نضيف 2 الخمارات من فئه 8 غرام، حتى هما غنغربلهم. وغادي نزيد نخلط هذا الخليط. من بعد ما كنخلطو حتى ما كيبقاوش فيه دوك التكتلات نهائيا، كيف ما كتشوفوا راه الهواء داخل فيه، يعني كيجي زوين صراحه. دابا غادي نجيب المول فاش غنديرو. انا هنا غنستعمل هذا المول المستطيل، يمكن لكم تستعملوا الداير، يمكن لكم تستعملوا اللي بغيتوا اللي كان عندكم. هنا فرشت ليه ورق الزبده. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش ورق الزبده يمكن لكم تفرشوا دهنوا فقط بشويه الزيت وترشوا عليه الفورص. غنجي دابا وغادي نفرغ فيه الكيك بحال هكا. بسم الله. نشد الكيك بحال هكا ونضرب به شويه باش دوك الفراغات اللي كيكونوا لداخل يطلعوا بحال هكا. وغادي ندخلوا الفران يكون سخون من قبل لمده ديال ما بين 30 دقيقه حتى 40 دقيقه، ونخرجوا نتلاقاو مع الشكل النهائي. هذا هو الكيك ديالنا من بعد ما كنخرجوا من الفران. بسم الله. كنحيد هاد ورق الزبده
بالنسبه للتزيين كيبقى اختياري. انا هنا غنزينها بشويه ديال السكر ثقيل اولا السكر كلاصي بحال هكا، ندردرو عليه بحال هكا. يمكن لكم كذلك تزوقوها اولا تزينوها بكريمه ديال الحامض. غادي نزينها من الفوق بشرائح ديال الحامض بحال هكا. غنخليها شويه تبرد ونقطعها لكم تشوفوا الشكل ديالها من الداخل كيفاش كتجي. هنا كما كتشوفوا نقطع لكم. بسم الله. كيبان لكم طبعه مفشفشه هشيشه. صراحه كتجي زوينه بزاف ولذيذه. وكيف ديما كنتمنى لا فيديو ديال اليوم تعجبكم، تنسوا الاحسان ديالكم، ما تبخلوش عليا بجيم لا فيديو اللي عجباتكم واشتراك القناه. نتلاقاو في لا فيديو الجاي ان شاء الله، وبسلام عليكم.